الحب مشاركة مش امتلاك. الحب الله أكبر، الحب من الدين، لا تؤمنوا حتى تحابوا، ودعوة يا ناس حبوا بعض. الله عليك. حبوا بعض. حبوا بعض. اللي ما بيحب ما هواش مؤمن. الله. شو تعريفك للحب؟ الحب هو إنه أنا خلص أنا أوكي بدي أحب فلانة، إنه أنا حكون على استعداد إنه أنا فعلا يعني إنه أنا أتزوجها فيما بعد. أنا بالنسبة إلي يعني مش أحبك حيل صدقني، تعال قرارك واعتني عشان تمر وتأملك وأعيشك حلم وأتخيلك وأطفي الشمع وأدب الدمع وأقول الماخذ شغلي.